شكرا للزملاء في المجلس. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام متابعي قنوات الكأس أينما كنتم، مرحبا بكم هنا في المباراة التي تجمع ما بين المنتخب المغربي متصدر المجموعة السادسة والمنتخب الإسباني وصيف المجموعة الخامسة. ومن خلال أحداث هذه المواجهة قبل الأخيرة في الدور ربع النهائي، والتي سنتعرف من خلالها على الفريق السابع المتأهل إلى الدور ربع النهائي، قبل أن نتعرف على ثامن المنتخبات في المواجهات القادمة ما بين المنتخب البرتغالي ومنتخب سويسرا. الآمال العربية والآمال الأفريقية كلها معلقة ما بين أقدام أسود الأطلس في مباراة اليوم هنا في هذا اللقاء، من أجل الوصول إلى الدور القادم وتسجيل أبرز إنجاز عربي في تاريخ منافسات بطولة كأس العالم. المغرب اليوم بألوانه التقليدية المعروفة يبدأ بياسين بونو في حراسة المرمى بطريق اللاعب إمريك لابورت، يلعبها أمامية تصل إلى بيدري، يبحث عن مساندة أمامية من بيدري. الآن أولمو يبحث عن السيطرة والاستحواذ، لكن أيضا تغطية دفاعية من القائد رومن سايس يتواجد في المكان المناسب ويبعد الكرة، والمحاولة الماضية تعود لمصلحة المنتخب المغربي وعن طريق اللاعب أشرف حكيمي الذي يبحث عن التغيير الحاضرة قبل بداية المباراة. فيها الكثير من التفاول، الكثير من التفاول. كرة بمحاولة مغربية ملعوبة في الجهة اليمنى، البحث عن العرضية وصلت إلى حكيم، طالت على زياش وتحول الأحمر هو المنتخب المغربي. كرة تصل الآن بمحاولة عن طريق سفيان بوفال، عرضية من سفيان، لكن أيضا تغطية دفاعية وإبعاد لا زالت مستمرة وقائمة. عادت إلى يا سلام يا سلام يا سلام، يبحث عن المرور، يسقط في أرضية الملعب. حكم المباراة الأرجنتيني فرناندو راباليني هذا الحكم الحاضر أمامنا الآن أعلن عن استمرارية اللعب 3 أهداف مقابل هدفين، وتأهلت إسبانيا إلى نهائيات كأس العالم على حساب المنتخب المغربي. والمباراة الثالثة ما بين المنتخبين كانت في كأس العالم الماضية التي انتهت بالتعادل الإيجابي بهدفين لهدفين. خالد بوطيب تقدم، إسكو تعادل، يوسف نصيري هي من تسيطر على أجواء المواجهة، لكن المنتخب المغربي في مرتدة. محاولة تصل إلى سفيان، يبحث عن المرور والتقدم، صافرة وخطأ خطأ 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 يأتي بقرار من فرناندو راباليني، قرار يأتي من فرناندو راباليني الحكم الأرجنتيني. هذه الكرة والمحاولة عن أوناي سيمون والاقتراب من المرمى، خطأ عن طريق أشرف ولا عن طريق حكيم؟ أشرف ولا حكيم؟ حكيمي لعبوه، أشرف حكيمي يسدد بالقدم اليمنى، لكن كرة المنتخب الإسباني خسر في مرة واحدة أمام المنتخبات الأفريقية عندما سجل في ذلك اللقاء. هو أسرع ياسين، أسرع يا ياسين، أسرع يا ياسين. أنا أتمنى لا يتم يعني التعامل برعونة مع الكرات هذه داخل منطقة الجزاء، بحكم أن الخطأ في هذا المكان مكلف جدا. شوف الكرة والمحاولة. المنتخب الإسباني كان ذلك في عام 98 في كأس العالم بفرنسا، عام 1998 عندما فازت نيجيريا على المنتخب الإسباني ب3 أهداف مقابل. والانتصار عربي على إسبانيا في بطولة كأس العالم، والثاني انتصار أفريقي على لاروخا. كرة بمحاولة الآن في الجهة اليسرى تأتي عن طريق نصير مزراوي داخل منطقة الجزاء، لكن عند حارس المرمى أوناي سيمون سيطر على كورته بالشكل المطلوب وحظا على كورته كما ينبغي. هذه اللقطة والمحاصيا في المباريات الماضية. نعم، لكن أملاح هو من يعود إلى التشكيلة الأساسية. كرة بمحاولة ملعوبة، لكن أيضا تغطية دفاعية وإبعاد تعود لمصلحة سفيان أمرابط. بعض الحديث أيضا على عدم جاهزية سفيان بالشكل الكامل، لكن ولله الحمد يبدأ مباراة اليوم في
هذه المواجهة أساسية. البحث عن التقدم والمرور، لكن أيضا تغطية دفاعية وإبعاد تحولت في الجانب المقابل. يا سلام يا سلام يا سلام من بيدري، تأخر أو وصل إلى الكرة بالشكل المطلوب، ثم بعد ذلك صافرة وخطأ لمصلحة بوسكيتس أو مين، جافي يبدو، جافي أو بيدري، لكن أيضا إيميريك لابورت في التوقيت المناسب، ثم بعد ذلك راسية من نايف أكيرد، وبعد ذلك يأتي قرار حكم المباراة باحتساب الخطأ لمصلحة المنتخب المغربي ولمصلحة اللاعب سفيان مرابط. 26 سنة لمرابط، لاعب فريق فيورنتينا في الكالتشو، يسقط في أرضية الميدان وحكم المباراة يحتسب، يبحث عن التقدم والمرور. عندنا اثنين سفيان في أرضية الملعب، أحدهم مرابط وآخر بوفال. هذا يا سلام يا سلام يا سلام، بوفال عرضية داخل منطقة الجزاء، لا زالت مستمرة وقائمة، وصلت إلى حكيم زياش يبحث عن التقدم والمرور، يبحث عن عرضية، يلعب الكرة العرضية لكن أيضا تصطدم وتتحول إلى خارج أرضية الملعب، إلى خارج أرضية الملعب. شوف المرور، شوف كرة القدم العربية، المنتخب العربي والافريقي الاول الذي يصل الى الدور الثاني عام 86، والمنتخب العربي والافريقي او العربي الوحيد الان الذي يتأهل للدور الثاني في نسختين مختلفتين بعام 86. نستذكر ذلك التاريخ جيدا، نعم نستذكر ذلك التاريخ جيدا، عندما تعادلت المغرب مع بولندا سلبيا، مع انجلترا سلبيا، ونجحت في هذه بعد المرة الأولى. نتمنى بأن تكون النتيجة أفضل. كرة بمحاولة خطيرة خطيرة خطيرة، لا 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 لا، راية موجودة، راية موجودة، راية موجودة والتسلل، لكن محاولة خطيرة جدا. وأعود وأكرر وأقول فلنحذر من مثل هذه الأخطاء، فلنحذر من مثل هذه الأخطاء، خطيرة جدا. لكن ايضا رايه موجوده، وكان الهدف عن طريق نايف اكيرد بالخطا في شباك منتخب بلاده. وبالمناسبه هدفين فقط، كره بمحاوله خطيره لمصلحه المنتخب الاسباني وتسديده من ماركو اسينسيو، لكن الى خارج ارضيه الملعب، الى خارج ارضيه الملعب. كره تصل الى ان تكون حاضره بركله مرمى. هذه الكره والمحاوله من ماركو اسينسيو، تمريره مثاليه جدا وصلت الى المغرب الى الدور القادم، وبعد ذلك لياتي من ياتي، لياتي من ياتي، لانه من استطاع على كرواتيا ومن اخضع بلجيكا ومن سيتجاوز اسبانيا لن يعجز في مواجهه سويسرا او البرتغال. نعم الى الدور القادم، الى الدور القادم. كره بمحاوله ملعوبه الان، وبعدت في التوقيت المناسب، وصلت الى فيران توريس، تخلصت، عودت لمصلحه المنتخب المغربي، تسديده حلوه من نصير، حلوه من نصير، مزراوي بالقدم اليسرى، لكن اوناي سيمون من خلال احداث هذا اللقاء حتى هذه اللحظه نتمنى ان يستمر. اذا انتهى شوط المباراه الاول سلبيا، فانا شخصيا ساكون راض كل الرضا، كل الرضا على نتيجة التعادل في هذه المباراة. نعم منتخب المغربي قادر، والتعادل السلبي لا زال مستمر. شاهدنا أوقات إضافية للمرة الأولى في الدور ثمن النهائي عندما ذهبت مباراة اليابان وكرواتيا إلى وقتين إضافيين، ونجحت كرواتيا من التأسي في منتخب إسبانيا في كأس العالم، في كأس العالم وليس في أي بطولة أخرى. كرة بمحاولة ملعوبة الآن، لكن تغطية عادت من جديد، لا زالت مستمرة وقائمة عرضية خطيرة، لا زالت مستمرة، وصلت إلى سفيان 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 سفيان، لا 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 لا، يا الله يا الله على كرة في غاية الروعة، في غطي عن طريق اللاعب سفيان بوفال. انطلق في الجهات اليمنى يا نصير، انطلق يا نصير، عرضية يا نصير، عرضية يا نصير، راسية يا يوسف، راسية يا يوسف، راسية. ضاعت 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 على المنتخب المغربي هذه الكرة وهذه المحاولة، وهنا الرأسية حكيم أعادها نعم بشكل رائع. مرمى ياسين بونو تلعب بشكل سريع، تعود المحاولة عن طريق بيدري الآن، عرضية داخل منطقة الجزاء، مرت من أمام الجميع
وتحولت إلى خارج أرضية الملعب، وصلت إلى ركلة مرمى. ركلة مرمى، هذه الكرة العرضية عن طريق اللاعب عود يبعد الكرة والخطر، ومع الكرة يعلن حكم المباراة راباليني نهاية أحداث شوط المباراة الأول بتعادل سلبي ما بين المنتخبين. نلتقي بحول الله مع بداية. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدين متابعينا اينما كنتم، مرحبا بكم مع بداية احداث شوط المباراة الثاني من مواجهة منتخب المغرب مع المنتخب الاسباني هنا في الدور ثمن النهائي، والمباراة السابعة من هذا الدور من اجل معرفة المنتخب السابع المتأهل الى الدور القسيسيو وفيران توريس. هذه الاسماء لا تغييرات الان بانتظار معرفة الاوضاع في شوط المباراة الثاني. على نسبة السيطرة والاستحواذ اسبانيا كانت افضل من المغرب في الشوط الاول الحقه، لكن قلوبنا، عواطفنا، انظارنا، كلامنا، امنياتنا بكل تاكيد بتاهل المنتخب المغربي الى الدور القادم وتسجيل المغرب وعدم تسجيل اسبانيا. نعم هكذا هي مرور ينجح في ذلك، يمر الكرة الى المقدمة لكن في التوقيت المناسب. رودري في المكان المناسب، تعود الان خطيرة، لا زالت مستمرة وقائمة إلى سفيان، وصلت المحاولة بعد ذلك عن طريق أملاح لكن أبعدت. تعود من جديد الآن، صافرة موجودة وخطأ يأتي لمصلحة المنتخب الإسباني. خطأ من فرناندو راباليني الحكم الأرجنتيني بألوانه الاحتياطية. اللون الأحمر هو اللون الأساسي للاروخا، اللون الاساسي، بينما في الجانب المقابل ايضا المنتخب المغربي بالوانه الاساسيه بالنسبه لاسود الاطلس. الاحمر والاخضر هي الوان منتخب المغرب والوان علم المغرب، والتي نتمنى بان لويس انريكي بعد ما قدم اداء جيد اضطر الى ان يغادر منتخب اسبانيا بسبب بعض الظروف الخاصه والتي ادت الى ان هذا الرجل يعني يقدم استقالته من تدريب المنتخب الاسباني. المارشال في اكثر من مره ضده. هنا الكره والمحاوله عن طريق من داني اولمو، تسديده تاتي لكن ياسين بونو في التوقيت المناسب يبعد الكره والمحاولات الماضيه. ياسين بونو، هذه الكره والمحاوله كانت عن طريق لاعبي لايبزيج الوحيد اللي موجود حاليا في تشكيلة المنتخب الإسباني يلعب خارجي، لكن أيضا ياسين بونو في التوقيت المناسب بالخطأ من جديد إلى داني أولمو لكن يا سلام على أشرف حكيمي يتدخل في التوقيت المناسب، يبعد الكرة والمحاولات الماضية، وصلت إلى سفيان، هذه فيها تسلل. نعم يوسف نصيري متسللا، الرجل الذي سجل في شباك منتخب إسبانيا في المباراة التي انتهت بهدفين يومها خالد بوطيب ويوسف نصيري. كرة محاولة في الجهة اليسرى الآن، يوسف هذا نصير يسقط في أرضية الميدان. حكم المباراة يعلن استمرارية اللعب. تحولت في الجانب المقاول، تحولت لمصلحة المنتخب المغربي، وصلت إلى سفيان مرابط، وصلت الآن عن طريق الحكيم زياش ينطلق في الجهة اليمنى، يلعب الكرة عن طريق من لا عز الدين أوناحي يلعب كرة اصطدمت، تحولت إلى خارج أرضية ملعب. جوردي ألبا ساقطا في أرضية الميدان، ولويس انريكي يستعد لإجراء أول تبديلاته فيما تبقى بالإسباني. محاولة ملعوبة تصل إلى إيميريك لابورت تغيير لاتجاه اللاعب داخل منطقة الجزاء، خطيرة الكرة لكن طالت على يبدو اللاعب اللي هو فيران توريس، وتحولت إلى رتم المواجهة، تحكم برتم المواجهة. كرة بمحاولة ملعوبة الآن خطيرة، وصلت إلى الفارو موراتا. يا سلام هذه الكرة وهذه المحاولة وهذه اللقطة، والكرة بعد ذلك وصلت وأبعدت وتحولت الآن إلى خارج أرضية الملعب. يكون زياش وحكيمي أكثر لاعبين ارتدى قميص المنتخب المغربي في نهائيات كأس العالم ب7 مباريات. راية موجودة والتسلل على الفارو موراتا.
من خلال هذه الكرة. شايفين الكرة والمحاولة، وهنا قرار حكم المباراة المساعد الثاني دييغو بونفا تبديل ثالث في تشكيلة المدرب لويس انريكي. اشرف حكيمي، سلامات صافرة موجودة وخطأ، وبطاقة صفراء. نعم، بطاقة صفراء تظهر على إيميليك لابورت، البطاقة الصفراء. لا أعلم إذا ما كانت الأولى في هذه المواجهة. هذا التدخل من لابورت على حكيمي، وسقوط لاعب البي اس جي في أرضية كان عليها مع نهاية أحداث شوط المباراة الأول. كرة أبعدت، عادت وصلت إلى جوردي ألبا عرضية داخل منطقة الجزاء، لكن أيضا تغطية وإبعاد في التوقيت المناسب، وبعد ذلك إلى ركلة مرمى بعد تسديدة من أولمو. هذه الكرة العرضية الماضية والتسديدة من أولمو، داني أولمو، ثم بعد ذلك الانتصار أيضا بهدفين على المنتخب الكندي. كرة عرضية خطيرة جدا، لكن أبعدت إلى خارج أرضية الملعب، وصلت إلى ركلة أو رمية تماس. هذا نيكو ويليامز، 20 سنة للاعب أتلتيك بلباو. شتيرا يستعد بكرة محاولة ملعوبة الآن، لكن أيضا اصطدمت، تحولت إلى خارج أرضية الملعب. ركلة ركنية للمنتخب الإسباني. هذه الكرة وهذه المحاولة من ماركوس يورينتي. لا ركلة مرمى هذه. اليابان اليوم بواحدة مرتدة يا مغرب، بواحدة مرتدة يا موروكو، أمامية خطيرة ملعوبة، مرت من أمام الجميع، تحولت إلى خارج أرضية الملعب، وصلت إلى رمية تماس. هذه الكرة، شوف التمريرة من نيكو ويليامز، وصلت بعد ذلك إلى الفارو موراتا، وموراتا عادت من جديد انطلاقه في الجهات اليمنى من اشرف حكيمي، عرضيه من اشرف داخل منطقه الجزاء، لا زالت مستمره وقائمه خطيره. وليد شديرة ماذا لو هياها للخلف. هذه الكرة وهذه المحاولة للخلف يا شديرة، عادت من جديد، لا زالت مستمرة وقائمة لمصلحة المنتخب المغربي. حلوة الكرة، وصلت في الجهة اليمنى. أوناحي مر يا أوناحي، مر يا أوناحي، طالت على عز الدين. هذه الكرة والمحاولة جميلة ما بين أوناحي وما بين أشرف حكيمي. أرضية الميدان، تعود المحاولة من جديد، مرتدة لمصلحة المنتخب الإسباني، خطيرة من الفارو موراتا. واحد على أولمو، راية وتسلل. يبدو حديث ما بين ياسين بونو وسفيان مرابط. هذه الكرة والمحاولة هي للأمانة لا وجود فيها للتسلل إلا إذا كان من هذه الكرة. نعم. الآن متسللا اللاعب اللي هو الفارو موراتا بعد ما تصدى سفيان. مباراة إذا ما ذهبت إلى وقتين إضافيين فبحول الله. أوناي سيمون كاد في هذه المواجهة. كرة على تنفيذها حكيم زياش، أمامية ملعوبة الآن، كرة حكيم راسية لا زالت مستمرة وقائمة، خطيرة جدا، ملعوبة الكرة، لكن صافرة موجودة وخطأ. وليد شديرة، كرتين الآن من وليد شديرة. هذه الكرة، هذه المحاولة، صافرة موجودة وخطأ. محاولة للمنتخب الإسباني، ملعوبة داخل منطقة الجزاء. بونو، الله عليك يا بونو، الله عليك يا ياسين بونو. هذه الكرة انتهى الوقت الأصلي وانتهى الوقت بدل الضائع، وانتهى شوط المباراة الثاني بتعادل سلبي ما بين المنتخبين. أوقات إضافية على مرحبا بكم مشاهدينا الكرام، متابعي قنوات الكاس أينما كنتم في الأوقات الإضافية هنا من خلال المباراة السابعة في الدور.
مرور من سفيان مرابط، يلعب الكرة أمامية لا وجود فيها للتسلل، محاولة تصل الآن، التقدم يأتي. وليد شديرة، وليد شديرة، هذه الكرة والمحاولة، ويبدو بأن هنالك راية أيضا، تسلل موجود على وليد شديرة من خلال هذه الكرة وهذه المحاولة. هذا وليد لاعب نادي باري، اللاعب اللي هو بادي كرة محاولة خطيرة، خطيرة من موراتا، خطيرة من موراتا، خطيرة من موراتا، وبعدت في التوقيت المناسب، وبعدت في التوقيت المناسب، عادت من جديد لمصلحة المنتخب الإسباني. الصمود يا شباب، التضحية يا شباب، الإضافيين، نعم، بأن تمتد إلى وقتين إضافيين. عرضية نزلت مستمرة وقائمة، خطيرة، تسديدة تأتي والتصدي، التصدي، وبعدت في التوقيت المناسب، وبعدت في التوقيت المناسب. هذه الكرة وهذه محاولة أمامية الآن من رودري. بونو بونو بونو، يجب أن يكون التفاهم موجود ما بين بونو وما بين جواد اليامق. جواد اليامق يتدخل ويبعد الكرة الماضية، ثم بعد ذلك المدافع الإسباني خلص، يعني صار يلبس عكاظ مع بقية الجماهير. كرة محاولة مرور الآن مثالية جدا لمصلحة المنتخب المغربي، يصل الجول. الله يا شديرة، الله يا شديرة، كان بالإمكان يا شديرة، كان بالإمكان يا شديرة. هذه الكرة وهذه المحاولة خطيرة جدا. ملعوبة الركنية داخل المنطقة، ياسين في التوقيت المناسب، لا زالت مستمرة وقائمة، تسديدة وبعدت إلى خارج أرضية الملعب، وصلت إلى رمي التماس. أعتقد معها يجب أن يطلق حكم المباراة الأرجنتيني، نعم، صافرة نهاية أحداث شوط المباراة الإضافي الأول واستمرارية التعادل. لا تروحوا بعيد، خلوكم مع أجواء المواجهة. استراحة قصيرة جدا، نعود بعدها للتعليق على الشوط. مباراة ملعب المدينة التعليمية، مباراة أخرى أيضا ستقام في هذا الملعب، هي مباراة الدور ربع النهائي إن شاء الله. مباراة في الدور ربع النهائي ستقام في هذا الملعب، وبعد ذلك ستقام محاولة فيها صافرة ولا لا. حكم المباراة يشير، الله يا سفيان، الله يا سفيان، الله يا سفيان، سفيان مرابط أحد نجوم هذا اللقاء. زلزولي يلعبها في الجهة اليسرى، روح يا وليد، روح يا وليد، روح يا وليد، روح يا وليد، يا الله يا وليد، يا الله يا وليد. أو هذا وليد، وليد شديرة، وليد شديرة، يا الله يا وليد شديرة، وليد شديرة. فرص في الجانب المقابل، مرتدة إسبانية الآن، إسبانية الآن خطيرة عن طريق الفارو موراتا. طالت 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 كرة الفارو موراتا وتحولت إلى خارج أرضية الملعب، إلى خارج أرضية الملعب، وصلت إلى ركلة مرمى، ركلة مرمى. هذه الكرة سوء تفاهم ما بين الزلزولي وما بين يحيى عطية الله، تحولت في الجانب المقابل مرتدة، لكن كرة موراتا في مباراة على مستوى كرة القدم محليا، خارجيا، عربيا، وحتى أوروبيا. كرة محاولة ملعوبة لكن إلى خارج أرضية الميدان، وصلت إلى ركنية على يمين حارس المرمى ياسين بونو، ركنية لمصلحة المنتخب الإسباني. هذه كرة اللاعب اللي هو نيكو ويليامز، حكم المباراة والمساعد الأول خوان بابلو باليتي، يشير 20 سنة في قائمة المنتخب. الكرة جواد اليامق في التوقيت المناسب، في التوقيت المناسب من جواد اليامق، يبعد الكرة إلى خارج أرض، يلعبها إلى أنسو فاتي، فاتي يبحث عن التسديد، تعود الكرة من جديد، المحاولة عرضية داخل المنطقة، والرأسية ملعوبة خطيرة.
مرت ولله الحمد، مرت ولله الحمد عن طريق سرابيا، والوقت بدل الضائع ينتهي، والمواجهة تتجه إلى ركلات الترجيح، إلى بونو وأوناي سيمون، إلى بونو. أتمنى بأن يكون هذا الأمر واقعا في مباراة اليوم. عبد المجيد في مواجهة أوناي سيمون، عبد المجيد، عبد المجيد، الله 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 الله، أول الأهداف في مواجهة ياسين، ياسين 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 ياسين، ضاعت. أو الإنجليزية لندن، حكيم الآن، حكيم الآن في مواجهة أوناي سيمون، حكيم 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 حكيم، الله في مواجهة بونو. يلا يا ياسين، يلا يا زين، يلا يا ياسين، سولير، الله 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 الله، الثالثة يا بدر، الثالثة يا بدر، الثالثة يا بدر، الثالثة. لا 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 لا، بدر بنون يضيع الركلة. بونو، عيدها يا بونو، طلبتك انك تعيدها يا بونو، بونو بونو، مستحيل مستحيل مستحيل، ياسين بونو يتصل. اشرف حكيمي، يا الله يا رب، يا الله يا رب، يا الله يا رب، يا الله يا رب، يا الله يا رب. المغرب للتاريخ، المغرب للتاريخ، المغرب إلى الدور القادم، فخر العرب إلى الدور القادم، فخر العرب. يقولون لإسبانيا مع السلامة، باي باي، مع السلامة، باي باي، بلا تشاو، بلا تشاو، بلا تشاو. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. المغرب إلى الدور القادم وإلى دور ربع النهائي من منافسات بطولة كأس العالم، في إنجاز تاريخي يسطر للعرب بأقدام المغاربة هنا في هذا الملعب. المغرب تأهلت، وصلت إلى الدور القادم لتواجه الفائز من مباراة